فد 5 اغاني اضمن للشتاء، بالشتاء ما اقدر اصور باردة. شخص ثاني بس الحساب fans وحاط الاسم وما اعرف ايش يدخل له. يا الربع اليوم الجو سكسي، يعني مثير، مو عبالكم غير شيء، لا يعني هي الكلمة يعني okay. الجو اليوم درجه الحرارة +6، زائد يعني فوق الصفر، يعني انا مقايمه اتمشى حبيبي والله. يا الربع ملاحظة للي مسوي حساب fans جديد ويريد يفوت group الفانزات يراسل هذا زيد، زيد هو المدير مال الفانزات مال اساطير okay. فوتوا عليه هو راح يدخلكم ويفوتكم، لانه ال group الواحد قبط، هو ال group الواحد 30 مدري 40 نفر ويقبط بالانستغرام، وهو الجروبات الفانزات مال اساطير صار 5 مدري 6 جروبات. المهم الله يزيدكم حبايب، فوتوا على زيد هو ينظمكم تمام. انا فهمت ايش يسوي. let's go baby. بس الفانزات والله خليني اشوف ايش قد السعر، هم الروس بهاي السوالف فقر. وينه؟ لك مو هنا، هاي هنا بس لك مظلل. يعني انت ليش تاخذ من عندنا كوما فلوس؟ يعني قد شفته قدامك بدولار ونص الحلاقة، ليش تاخذ انت من عنده اكثر؟ الربع اثق بي هو من هنا حسان يريد بس ينام راح يشربتني. يا الربع اليوم محمد okay قال لي تعال ازينك على ذوقي، بحيث اني ما قلت له زينيك وزينيكي، قال راح ازينك على ذوقي. حلو؟ يعني هو راح يختار ال style اللي يزينني بيه، انا ما اخترت ولا كل شيء. شو تقولون؟ هذا يزينوا لك الماكينة مال هاي غنم. خلي ولا العبوا، انت واحد غالي دبسس. والله ماكينة مال غنم يزين. لا هذا prof. يا الربع انت شايفين هذا ب 149 روبل، يعني الحلاقة ب 2000 دينار، وانا وياي الحلاق مالتي ياخذ من عندي كوبة فلوس. ايش قلت لي؟ ايش قلت لي من شفت هذا الحلاق ب 2000 دينار؟ يقول لي خلينا نروح الزيناني وياك يوم هذا، عوفني للزين يمي هذا ارخص، اقسم بالله تحشيش.